تعرف اسم المشروب الطاقة اشتري لك بيت. والله اذا تعرف اشتري لك بيت. بالحب مع صوفيا خربت، بس هذا ما يعرف. بالحب مع صوفيا خربت. انا احب صوفيا خربت بين اني وهو، بس مشروب طاقة ما يعرف. ماكل راسك مال اني، ماكل راسك. اصحك اصحك، انت هم اصحك اصحك. نسوان مشكلة ابو سنة، والله نسوان مشكلة. شو تسوي بالحب؟ انت متزوج، شو تسوي بالحب؟ يعني شنو كفر خو ما كفر؟ اثنين مرة، اثنين مرة، صح ابو جنة يا ابو صح؟ لا مو. ما يصير، ما يصير، إيه ما يصير، ما يصير. إيه حبيتك. لا، غلط. هو انا حبيتك حبيتك. غلط. شو مو يسوي؟ صح. اي شنو يعني جبت يعني. سوبر. ابو جنة super energy. لا لا، activate activate. لا. لا لا. اذا تعرف اشتري لك بيت كاكا ميروان. ها. شباب الما متابعني خلي يتابعني، ما بقى شي يطلب 7 مليون. زين ممكن توضيح؟ اذا تعرف اشتري لك بيت، بيت اشتري لك. ها عبوري. بيقول عندي لك مشروب أكيد. طاقة جديد راح ينزل بعلامة تجارية جديدة، اللي يعرفه يربح سيارة. ده يقول اجنبي. تاهو ها. اقدر اسوي تلفون؟ ها؟ اقدر اسوي تلفون؟ اقدر اسوي تلفون؟ يلا سوي. ما اقدر غش، ما اقدر غش. سوي. حرام. اسوي؟ يا الله يا الله، يقول بالاني يا الله.